أغيب وجه اللطائف لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب، وأسأله السلامة من زمان، وليت به نوائبه تشيب، وأنزل حاجتي في كل حال إلى من تطمئن به القلوب. فكم لله من تدبير أمر طوت عن مشاهدة الغيوب، وكم في الغيب من تيسير عسر ومن تفريج نائبة تنوب، ومن كرم ومن لطف خفي ومن فرج تزول به الكروب. ومن لي غير باب الله باب، ولا مولى سواه ولا حبيب. كريم منعم بر لطيف، جميل الستر للداعي مجيب. حليم لا يعاجل بالخطايا، رحيم غيس رحمته يصوب. فيا ملك الملوك أكل عساري، فإني عنك أن أدنو الذنوب. وأمرضني الهوى لهوان حظي، ولكن ليس غيرك لي طبيب. فآمن روعتي واكبت حسودا، فإن النائبات لها نوب، فإن النائبات لها نوب. وآنسني بأولادي وأهلي، فقد يستوحش الرجل الغريب. ولي شيء بأطفال صغار، أكاد إذا ذكرتهم أذوب. ولكني نبذت ذمام أمري لمن تدبيره فينا عجيب، والرحمن حولي واعتصامي به، وإليه مبتهلا أتيب. إلهي أنت تعلم كيف حالي، فهل يا سيدي فرج قريب؟ فيا ديان يوم الدين فرج هموما في الفؤاد لها دبيب. وصل حبلي بحبل رضاك وانظر، وانظر إلي وتب علي عسى أتوب. أرى حمايتي وتولى نصري، وشد عروي إن عرت الخطوب. وألهمني لذكرك طول عمري، فإن بذكرك الدنيا تطيب. وقل عبد الرحيم ومن يليه، لهم في ريف رأفتنا نصيب. فظني فيك يا سندي جميل، ومرعى زود آمالي جميل. وصل على النبي وآله، ما ترنم في الأراك العندليب.